يلا ونمروا دابا الفقره ديال لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور بروميي اي التفكيك الى جداءهم الاولي. هذه الفقره جد مهمه غادي نلقاو في الفرد كتسنانا وغادي نحتاجوها لباقي الفقرات ديال الدرس. واضح؟ باش نفهم مزيان هذه الفقره هذه شنو المعنى ديال لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور بروميي. يعني اول حاجه ميمكن لي ندير لا ديكومبوزيسيون لواحد العدد خصني يكون ولا بد un nombre entier supérieur ou égal à 2. خصو يكون عدد صحيح طبيعي اكبر من او يساوي جوج، يا اما 3 4 5 8 1000 500 10000. المهم un nombre entier supérieur ou égal à 2. هنا خدينا دو زيكزامبل غادي نخدموا عليهم. خديت ا اللي هي 504 وخديت بي اللي هي 216. يلا تبع معايا كيفاش غادي ندير لا ديكومبوزيسيون بهذه الطريقه اللي نخدم بها دابا. الا تبغوا تخدموا بها نتوما دائما غادي نكتب 504 هنايا وخصني نكون عارف جميع الاعداد الاوليه اللي هما صغر من 20. مثلا 2 3 5 7 11 13 17. هادو كاملين و عندي حتى 19 يعني هادو كاملين صغار من 20. شوف واش ما نسيت والو 2 3 5 7 11 13 17 اي 19. هادو كاملين دي نومبر بروميي انفيريور ا 20. وغادي نبدا حيت قلنا لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور برومي. غادي ندير هاد 504 غادي نقسمها على جوج ونشوفها بعدا واش قابله للقسمه على جوج. غادي نرجع للكريتير دو ديفيزيبيليتي بار 2. قلنا باش تكون ديفيزيبل بار 2 خصو يكون لو ديرنيي شيفر يا اما 0 يا اما 2 يا اما 4 يا اما 6 يا اما 8. هنا كنشوف لو ديرنيي شيفر سي 4 يعني راه 504 راه ديفيزيبل بار 2. هنا اللي حسبنا شحال تعطينا اللي هي 252 ياك هي هذه اللي هي 252. واش باقا ديفيزيبل بار 2 ياه غادي نكتب 2 هنايا شحال تعطينا اللي هي 126 ياك. واش باقا ديفيزيبل بار 2 وي يعني نبقى غادي انا يعني ان فوا راه ديفيزيبل بار 2 كنبقى خدام عليها. ولكن ان فوا ما كتبقاش ديفيزيبل بار 2 غادي نمر ل 3 يعني ان فوا ما لقاش ديفيزيبل بار 3 غادي نمر ل 5 يعني غادي بالترتيب ديالهم. واش واضح؟ عندي 126 بار 2 راه ديفيزيبل بار 2 علاش؟ لان لو ديرنيي شيفر عندي 6 شحال تعطينا اللي هي عندنا هنايا 60 اللي تعطينا 63 ياك. غادي نزيد واش ديفيزيبل بار 2 نو علاش؟ لان لو ديرنيي شيفر ماشي 0 ماشي 2 ماشي 4 ماشي 6 ماشي 8 عندنا اللي هو 3. غادي نمر انا شنو غادي نمر انا دابا ل 3 لو نومبر بروميي 3. غادي نشوف واش 63 واش ديفيزيبل بار 3. ملي شفنا الكريتير دو ديفيزيبيليتي بار 3 شنو كان خصو يكون عندي؟ لا سوم دي شيفر ديفيزيبل بار 3 يعني ملي ندير لا سوم ديال الجوج هادو خصو يكون ديفيزيبل بار 3. وعندي 6 بلس 3 سي 9 و 9 راه ديفيزيبل بار 3 يعني 3 راه ديفيز 63 شحال تعطينا اللي هي 21. واش واضح؟ 21 واش ديفيزيبل بار 3 وي هنا نكتبو هنا كذلك 3 شحال تعطينا شحال هي 21 سور 3 اللي هي 7. واش ديفيزيبل بار 5 لا. واش ديفيزيبل بار 7 وي 7 راه ديفيزيبل بار 7. وهنايا راه هنا كتسالى لنا لا ديكومبوزيسيون يعني بامكاني نكتب دابا 504 اللي هي شحال. دائما كنمشي بالترتيب اللي عندي هنايا. عندي 2 شحال معاوده مره عندنا 3 فوا غادي نكتب 2 على بويسونس 3. عندي 3 شحال معاوده مره معاوده 2 فوا نكتب 3 على بويسونس 2. و7 شحال معاوده مره واحده اللي هي 7. وهذه هي لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور برومي. يعني كتلقى هنايا غير لي نومبر برومي ولكن هادشي ما كيعنينيش لا بويسونس. يمكن تكون يا اما برومي ولا كومبوزي ما سوقيش. انا سوقي في هاد لي فاكتور هادو هنا هادو اللي كتشوفوا هنايا هادو خصهم يكونوا دي نومبر برومي. واش متفقين؟ وعرفنا شنو هو النومبر برومي هو لي ديفيزيبل بار 1 اي لوي ميم. واضح؟ دابا ندوزو 216 غادي نشوفوها كذلك 216 قلنا اول حاجه كنجربوها اللي هي 2 وعارفين بلي 216 راه ديفيزيبل بار 2 لان لو ديرني شيفر سي
6 شحال تعطينا اللي هي 100 113 108 اللي هي 108 216 سير 2 اللي هي 108 واش ديفيزيبل باغ 2 وي يعني شحال نكتب لها تعطينا اللي هي 54 54 واش ديفيزيبل باغ 2 وي شحال تعطينا اللي هي 27 27 واش ديفيزيبل باغ 2 non لان لو ديرني شيفر سي 7 واش ديفيزيبل باغ 3 وي علاش لان لا سوم دي شيفر اللي هو 9 يعني راه ديفيزيبل باغ 3 و 27 sur 3 شحال هي اللي هي 9 واش 9 ديفيزيبل باغ 3 هي سي 3 و 9 sur 3 سي 3 وشنو تبقى لنا 3 واش ديفيزيبل sur 3 وي ان فوا تسالى عندنا 3 sur 3 سي صافي متفقين يعني ان فوا كنحصل على 1 صافي كنوقف ما كنزيدش دابا نكتب 216 شنو هي قلنا نبداو بالعدد الصغير ديالنا شنو هو اللي هو 2 شحال نعاود من مره 1 2 3 غادي ندوز شنو هو العدد الاولي اللي عندي انا اللي وراه اللي هو 3 شحال نعاود من مره اللي هو 3 وهذه هي لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور بروميير لو نومبر 216 خص هادشي يكون عندكم مفهوم وتوليو تعاودوه باش تفهموا مزيان لان هادشي باش تشدوه خصك ولا بد تعاودوه بزاف د المرات وتخدموا اتيت روبوزي يعني بوحديتك متفقين يلا وندوزو دابا الفقره الاخيره ديالنا